بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض سلسلة شرح جوجل شيت، السلسلة الخاصة بالسكريبتس. ده تاني فيديو. احنا كنا الفيديو اللي فات اتكلمنا كده زي مقدمة بسيطة وكتبنا أول سكريبت مع بعض اللي غيرنا فيه اسم الفايل. في الفيديو ده كده هنكتب سكريبت ازاي اعمل نسخة من الشيت اللي انا واقف عليه من الاكتف شيت بتاعي. انا مش هغير اسم الدالة، عايز انت تغيرها مفيش مشكلة، هسيبها زي ما هي. طيب، انا كنت في الفيديو اللي فات كتبت اسم المتغير var وسميته my ss ودخلت منه على السبريد شيت اب، وبعدين جبت الاكتف سبريد شيت اللي هو الفايل بتاعي. همسح السطر ده عشان مش عايزه. طيب دلوقتي انا عايز اعمل نسخة من الشيت اللي انا واقف عليه. يبقى اول حاجة انا كنت واقف انزل بالليفل بتاعي من ليفل الفايل للليفل بتاع الشيت اللي انا واقف عليه، فهعمل برضو متغير var هسميه duplicateSheet. تمام. المتغير ده هيجيب لي، هيخش على المتغير اللي هو my ss. طبعا انا عامله سمول هيعمل لي ايرور. طيب وبعدين يعمل لي الامر اللي اسمه duplicateActiveSheet. تمام. يبقى الامر ده هيتنفذ على الفايل، يخش على الشيت بتاعي الاكتف شيت ويعمل له دوبليكيت. تمام. ولازم اقفل قوسين كده والسيمي كولون. ولازم اخلي بالي من الاقواس، لازم القوسين دول اللي بيقفلوا الفانكشن بتاعتي او الدالة بتاعتي ديت لازم يكونوا بالشكل ده. طيب برضو انا دلوقتي هعمل رن. اخش الاول على الفايل بتاعي اشوف انا واقف عند تيبل 1 ده الاكتف شيت بتاعي. انا هعمل شيت كمان كده عشان نبين ان هو يعمل دوبليكيت من انهي شيت. تمام. انا واقف على عندي شيتين في الفايل، شيت اسمه تيبل 1 وشيت اسمه شيت 2. انا دلوقتي الاكتف اللي انا واقف عليه اللي هو تيبل 1 ده. هشغل السكريبت بتاعي. السكريبت اشتغل وخلص. الجزء اللي تحت ده اسمه اللوج. اللوج ده بيبين لك ايه اللي حصل بالظبط. فانت في الساعة الفلانية اهو عملت execution started، عملت تنفيذ للامر، وفي الساعة الفلانية الامر اتنفذ completed اهو، اتنفذ بالكامل. اخد ثانيتين من 16 ل 18. هبص على الفايل بتاعي الاقي ان هو عمل لي كوبي اوف تيبل 1 اهو ونقل عليه. انا كنت واقف عند تيبل 1، الامر بتاعي ان هو يعمل له دوبليكيت، يعمل له نسخة تانية، عمل لي كوبي من تيبل 1، ما عمليش كوبي من الشيت التاني اللي هو اسمه شيت 2. تمام. طيب انا عايز هعمل باك كده. طيب انا عايز الشيت اللي هو هيعمل له نسخة جديدة ده اسميه. جميل. فانا واقف عند الليفل بتاع الشيت او بتاع الفايل بتاعي اللي انا بنفذ فيه، وهعمل الامر بتاعي اللي هو الفاريبل بتاعي اللي هو دوبليكيت شيت ده. هخش جواه ادوس نقطة واعمل set name. انا عايز اسمي الشيت اللي هو النسخة اللي انا عملتها شيت نيم، وافتح القوسين بتاعي واعمل كوتيشن. خلي بالكوا انا لما بدوس فتحة القوس هو تلقائي بيروح عامل لي القفلة بتاعته، ولما بعمل انا كوتيشن برضو من مرة واحدة بيعمل لي هو 2 كوتيشن، لان انا كده كده لازم يتقفلوا، القوس لازم يتقفل والكوتيشن لازم تتقفل. طيب هسمي انا الشيت الجديد بتاعي اسميه تيبل 2. اعمل رن.
هلاقي ان الامر برضو اتنفذ اهو خلاص. اخش على الفايل بتاعي الاقي التيبل 1 اللي انا كنت واقف عليه اتعمل منه نسخة وسماها تيبل 2، ده عن طريق السكريبت اللي انا كاتبه. طيب هجرب حاجة كده مثلا على خلية، نشتغل على خلية، ننزل ونشتغل على خلية. طيب انا همسح السطرين دول. برضو انا دلوقتي عملت variable اسمه my.ss، دخلت على السبريدشيت اب بتاعي وبعدين دخلت منه على الاكتيف سبريدشيت اللي هو الاكتيف فايل بتاعي. بعدين انا عايز اوصل للخلية فهعمل variable تاني، الفاريبل ده سميه اكتيف شيت، وهعمل يساوي كده. انا هخش على من الاكتيف شيت ده، هخش على الفاريبل اللي فوق اللي هو اسمه my.ss واعمل نقطة والامر بتاعي اسمه getActiveSheet اهو. الامر كلها هتلاقوها متشابهة، يعني الامر الاولاني اللي هو بتاع الفايل getActiveSpreadsheet بيجيب لي الفايل نفسه، الشيت اسمه getActiveSheet، هنلاقي الرينج بتاع الخلايا اسمه getActiveRange. فهي الأوامر متشابهة وسهلة إن شاء الله، يعني بسيطة جدا يعني. فأنا دخلت جوه المتغير الأولاني اللي هو أنا وصلت منه للفايل جبت الشيت بتاعي. جميل. دلوقتي أنا هشتغل جوه الشيت، فهكتب الأمر بتاعي اللي هو ActiveSheet، ده اللي أنا هشتغل عليه الActiveSheet. وبعدين أقول له getRange هاتلي الرينج الخلية او الخلايا، وهفتح القوس بتاعي هكتب اسم الخلية بين كوتيشن وليكن ان هي الخلية A1، وبعدين اكتب نقطة لأمر جديد هكتب setValue، يعني حط القيمة برضو هحطها ما بين قوسين، حط القيمة وليكن رقم 9، وبعدين سيميكولون عشان السطر بتاعي انتهى. يبقى انا كده عملت اول حاجة متغير اسمه my.ss، دخلت منه على السبريدشيت بتاعي وخليته يجيب لي الفايل بتاعي اللي هو getActiveSpreadsheet. بعدين عملت متغير تاني عشان العملية تبقى واضحة بس، انا عملت متغير تاني اسمه ActiveSheet عشان اخش على الشيت بتاعي. دخلت على المتغير اللي هو my.ss الاولاني ده وقلت له هاتلي الActiveSheet اللي انا واقف عليه. بعدين جيت على الActiveSheet بتاعي وقلت له هاتلي الرينج اللي هو A2، حط لي فيه القيمة 9. طيب انا هعمل سيف كده، بعدين هعمل رن، الامر بتاعي اتنفذ خلاص. هخش على الActiveSheet اللي انا واقف عليه اللي هو كان تيبل 2، هبص على الرينج بتاعي اللي هو A1 قصدي اللي انا كاتبه في السكريبت، حط لي فيه رقم 9. طيب اخر حاجة نعملها بقى عشان نشوف السكريبت ده فايدته ايه، لان واحد هيقول لي كده انت بقيت شبح، يعني عملت كتبت 9 في الخلية، ما انا اخش على طول على الخلية واكتب 9. طيب لو انا جيت في الرينج بتاعي ده كتبت من A2 لZ 100، كتبت من A2
لزد 100 وحط لي القيمة 9 وهنشغل السكريبت خلص. هو ده بقى الشبح. كتبت في كل الرينج اللي انا اخترته ده من A1 لزد 100 كتبت رقم 9. هو ده السكريبت بيعمل. طبعا لو انا عايز اكتب رقم 9 في كل الخلايا ده هناخد وقت قد ايه؟ انا خلصته بسكريبت واحد. طبعا مفيش حد هيقول لي ان انا بعمل جدول واكتب كل ده 9 فيه، او اكتب حاجة واحدة في كل الخلايا كده، اكيد لأ. بس انا بوريك ان السكريبت هيوفر عليك مجهود قد ايه في حاجات، في الجداول الكبيرة وفي المشروعات الكبيرة، مش في حاجة صغيرة زي كده. طيب انا عشان طبعا الشكل امسح ده كله، او هعمل باك واخليها كده من A2 اللي دي 10 مثلا. لو جيت شلت ال9 هنا وعايز اكتب كلمة بالعربي او بالانجليش هحطها بس ما بين كوتيشن زي كده، بعدين اعمل رن، الامر يتنفذ، اخش على الصفحة بتاعتي او الفايل بتاعي الاقي كتب الكلمة اللي انا كاتبها في الرينج اللي انا محدده بالظبط. وكده انا هوقف الفيديو ده ونكمل في الفيديو القادم ان شاء الله.